هذا الحضور فريق النادرية في تموشنتي. ربحتوا اليوم؟ وفزنا على فريق ودادية. وحش ربحتوا؟ ضربة جزاء، ضربة ترجيح. ترجيح، وفزتوا بال cadeau يعني la coupe. La coupe. يا شنو نقول؟ نهاية السنة الدراسية. نهاية. بصحتكم، بارك الله فيكم. وانت راك فرحان كي ربحوا التلاميذ تاعك؟ راني فرحان. راني فرحان، وما خاص الفرحة تاعهم هي الفرحة تاعي. بارك الله فيك. هي مع الحيط باش يعطيكم الحيط. تفضل. باش نبريباري ولا ماني نبريباري. vice-président هذا vice-président تاع الجمعية CST. يترأس منور ولا راني امين العام. هيا قلنا كلمة. les membres fondateurs تاع هذه الجمعية اللي عندها 4 سنين 4 années. هيا قلنا كلمة صغيرة. رانا نتبعوا في هذا الباز مساكين باش ما خاطر ما عندهمش وين يروحوا كاع هذا الباز، ورانا كل يوم معاهم. واش غادي ندير؟ نقول لهم التوفيق. نتمنى لهم التوفيق. انا اسمي مريدة علي وتعبت بزاف. تعبت بزاف هذه البينالتيات مهما ماركوا لي بصح نربحوا ندو هدايا. خويا نشكروا المنظم جمعية الودادية سي برحال ترأسها، وحنا رانا مشتاقين لهاد المبادرات باش المستوى تاع التلاميذ تاعنا تاع اللعابه تاعنا يطلع، خاطر rien ne vaut la compétition، ما كاش كيما la compétition. الحمد لله، وان شاء الله يجوا des occasions اخرين ان شاء الله، ونديروا كيما هاك ولا خير. ان شاء الله. ماذا بهم الناس اللي راهم في la fédération يجوا يركبوا علينا، غير من la terrasse يركبوا علينا. بارك الله فيك. يركبوا علينا. شكرا. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، الجزائر. نديروا ثلاثة. يا روح. ثلاثة هنا روح. روح على.